آرثر شوبنهاور فيلسوف التشاؤم في سعيه إلى فهم العالم من حولنا حاول بناء نظام فلسفي محكم يفسر من خلاله التجربة البشرية. على الرغم من تشكيل أفكاره في وقت مبكر، إلا أنه لم يعرف إلا في سنواته الأخيرة، وكتابه العالم كإرادة وتمثيل يعتبر أحد أهم الأعمال في القرن التاسع عشر. صعد نجمه بفضل تأثيره على فنانين مثل ريتشارد فاغنر، ولمن لا يعرف فاغنر فهو أستاذ الموسيقى في العصر الحديث. كان للفيلسوف تأثير عميق بشكل خاص على المجال الفني والأدبي. وجد تولستوي مصدر إلهام في أفكار هذا الفيلسوف. ومثل الفنانين هناك أيضا العلماء والفلاسفة ممن تأثروا بشدة بشوبنهاور، كل من داروين وفريدريك نيتشه وألبرت أينشتاين وإروين شرودنجر ولودفيغ فيتكنشتاين قرأوا وتأثروا بالعالم كإرادة وتمثيل. لذلك هناك الكثير من شوبنهاور في التفكير العلمي والفلسفي السائد حاليا. في هذا العمل الذي هو الأكبر لحد الآن في قناتنا، نقدم لكم فلسفة شوبنهاور في 3 أجزاء، في محاولة لتسليط الضوء أكثر على دوره في تشكيل مجال الفلسفة والفكر بالشكل الذي نعرفه. فيما مضى تحدثنا كيف قام شوبنهاور ببناء نظام ميتافيزيقي يأخذ من أفكار كانت وأجسادنا كنقطة انطلاق، وناقشنا أيضا كيف يظهر العالم لنا في رأي شوبنهاور كإرادة وتمثيل معا. لقد رأينا أن العالم وفقا لشوبنهاور هو في الأساس عالم واحد، ولكن كبشر لا يسعنا إلا أن نرى التعددية، لا يسعنا إلا أن نرى الأشجار والصخور والأنهار والحيوانات. وناقشنا كيف خلص شوبنهاور إلى أن العالم كما الإرادة يجب أن يكون غير مقسم في الزمان والمكان. مأساة وجودنا هي في التمثيل، هي أننا فشلنا في رؤية الوحدة الأساسية للكون. والآن وبعد أن عرفنا كل هذا يطرح السؤال: ماذا نفعل؟ بعبارة أخرى، حان الوقت لمناقشة الأخلاق. يحدد شوبنهاور مسارين يمكن أن يسلكهما قراء فلسفته: التعاطف والزهد. أفكاره تقارن إلى حد كبير ببعض العقائد الشرقية كالهندوسية أو البوذية. من أخلاقيات شوبنهاور هي أنك يجب أن تكون متعاطفا. تذكر كيف قلنا أن العالم على المستوى الأساسي واحد، لا يوجد أنت أو أنا. لذلك عندما تؤذي قرينك فإنك في الواقع تؤذي نفسك، وليس فقط بطريقة معنوية ولكن بمعنى حقيقي. إظهار التعاطف يعني أنك تدرك هذه الحقيقة الأساسية: نحن جميعا في هذا معا لأننا جميعا متماثلون. الحياة تتألم وأنا أشعر بك لأنك أنا. في الواقع الكلمة الألمانية للتعاطف ميتلايد تعني حرفيا أن يعاني مع أو المعاناة المشتركة. وهذا أمر مهم، الإشارة إلى تأثير اللغة في كيفية تشكيل الأفكار. يذهب شوبنهاور إلى أبعد من هذا ليقول أن التعاطف متطابق مع الحب الخالص، حيث يفضل استخدام المصطلح اليوناني أغابي، وهو نوع من الحب غير الأناني، والذي يتعارض مع إيروس الذي هو الحب الشهواني، والذي هو في الأساس أنانية. كل حب حقيقي ونقي هو تعاطف، وكل حب شهواني هو أنانية، لأن الأنانية حسب شوبنهاور هي أصل كل الشرور، وهي عكس الرحمة. ينكر الشخص الأناني الحقيقة الأساسية للكون. يتصرف الشخص الأناني كما لو كان هو نفسه، والآخر كائنات مختلفة. عندما يكونان في الحقيقة متشابهان، فإن الشخص الأناني بهذه الطريقة يفرض القسوة على الآخر دون أن يدرك أنه يؤذي نفسه. من خلال الحفاظ على وهم الفردانية يكون الشخص الأناني مسؤولا بشكل مباشر عن معاناة العالم. لاحظ كيف أن التعاطف هو النتيجة المباشرة لمعرفة الإرادة. هذا هو المسار الأول الذي يمكن أن يسلكه قارئ شوبنهاور. بمجرد أن تدرك أن العالم هو في الأساس واحد، فإن الحاجة إلى أن تكون رحيما تصبح واضحة.
أنت لست لطيفا مع الآخرين فقط، أنت لطيف مع نفسك في الأساس. ومع ذلك هناك طريق آخر، وهو طريق أكثر تطلبا، وهو طريق الزهد. الزهد هو ممارسة طوعية للانضباط الذاتي الشديد، وحرمان المرء من الملذات الحسية مثل الطعام والجنس. هذه هي عقيدة شوبنهاور الشهيرة عن إنكار الذات. إنها الخطوة التالية في الإدراك الكامل لحقيقة شوبنهاور الأساسية. عندما تحدث عن نابليون، أراد أن يبين أن الإرادة هي سبب كل المعاناة في العالم. لذلك فإن الخطوة الأخلاقية التي يجب اتخاذها هي إنكار تلك الإرادة. تدفعنا إرادة الحياة باستمرار نحو إشباع الرغبات الحيوانية الأساسية لدينا من أجل المتعة، ومن خلال تأكيد الإرادة بهذه الطريقة تصبح متواطئا وتديم معاناة العالم. إذا رفع وهم التفردية عن أعين الإنسان لدرجة أنه لم يعد يميز بين شخصه وشخص الآخرين، ولكنه يهتم بمعاناة الأفراد الآخرين بنفس القدر الذي يهتم به في شخصه، بالتالي فهو لا يمتلك فقط خيرا في أعلى درجة، ولكنه مستعد أيضا للتضحية بشخصه عندما تنقذ مثل هذه التضحية عددا من الأشخاص الآخرين. فمن الواضح أن هذا الرجل الذي يعترف في جميع الكائنات بنفسه يوجب على الذات الحقيقية أيضا أن تعتبر المعاناة اللانهائية لجميع الكائنات هي معاناته، ويحمل على كتفيه آلام العالم كلها. الزهد هو ببساطة الخطوة التالية في أخلاقيات شوبنهاور. أن تكون رحيما هو شيء، لكن الاعتراف بالحقيقة الأساسية هو شيء آخر. على مستوى عميق يتضح في الحال أن طريق الزاهد هو الطريق الصحيح الذي يجب اتباعه، لأنه أينما نظر لا يرى سوى الإنسانية تتألم. ولكن ما هو الزهد بالمعنى العملي؟ إنها فكرة بسيطة في الواقع. الزاهد لا يأكل من أجل المتعة، في الواقع لا يفعل شيئا من أجل المتعة، إنه لا يسعى إلى أي نوع من الإشباع الحسي. وفوق كل شيء يطالب شوبنهاور بعدم الإنجاب، فإنجاب الأطفال بالنسبة له يعني استمرار معاناة العالم، لكنه أيضا أدرك أن هذا مطلب صعب. يدرك شوبنهاور أن قليلة فقط من البشر سيحققون النموذج الزاهد الحقيقي. أمثلة تاريخية استشهد بها كانت شخصية السيد المسيح وبوذا. الزهد هو مثال القديس، وهو نادر للغاية، ومن الصعوبة الوصول إليه بالنسبة للإنسان الاعتيادي. لذلك بالنسبة للأخير يصر شوبنهاور على التعاطف. فقط ابدأ بالتعامل بلطف مع رفقائك من البشر وأصدقائك من الحيوانات. إذن جوهر أخلاق شوبنهاور: أولا الرحمة، ثانيا الزهد. أخلاق شوبنهاور هي النتيجة المباشرة لميتافيزيقيته. إنها واضحة تماما لمن يفهم أفكاره، ولأن طريقة الحياة هذه حياة الزهد والمعتزلة موجودة في كل الأديان تقريبا. شعر شوبنهاور بأنه أثبت أخيرا أنه وجد الحقيقة الأبدية للكون. كان يعتقد أنه من خلال فلسفته كشف الحقيقة التي طالما عرفها البشر، ولكنهم كانوا مختبئين وراء الرموز والاستعارات. يعتقد شوبنهاور أنه أظهر لنا في اللغة الفلسفية الواضحة ما حاولت الأديان تدريسه من خلال الاستعارة والرمز. بهذا المعنى زعم شوبنهاور أنه حل مشاكل الفلسفة وأجاب على أكبر سؤالين فيها: ما الذي يمكننا معرفته؟ وماذا يجب أن نفعل؟ ينهي شوبنهاور كتابه العالم كإرادة وتمثيل على النحو التالي: وهكذا بهذه الطريقة، من خلال التأمل في حياة وسلوك الزاهدين الذين نادرا ما يمنح لنا أن نلتقي بهم في تجربتنا الخاصة، ولكنه يجلبهم التاريخ المكتوب أمام أعيننا، وبختم الحقيقة الداخلية من خلال الفن، يجب أن نزيل الانطباع القاتم عن ذلك العدم الذي نتميز به وراء كل فضيلة وقداسة كهدف نهائي لهم، والذي نخافه كطفل يخاف الظلام. يجب أن لا نتجنبها مثل الهنود من خلال الأساطير والكلمات التي لا معنى لها، مثل البارالايا في البراهما أو النيرفانا عند البوذيين. بدلا من ذلك
أن نعترف بحرية أن ما تبقى بعد الإلغاء الكامل للإرادة هو بالتأكيد لا شيء لجميع أولئك الذين ما زالوا مليئين بالإرادة، ولكن على العكس من ذلك لأولئك الذين تحولت الإرادة وأنكروا أنفسهم، هذا عالمنا الحقيقي بكل شموسه ومجراته، هو لا شيء. السؤال العام هو: ما هو الجمال؟ والذي هو متعلق بالذوق ومختلف بين الأشخاص والشعوب، لذلك هو أكثر شيء شخصي. ومع ذلك كما سنرى لفهم نظرية شوبنهاور الميتافيزيقية، فإنه ضروري فهم ما يعنيه شوبنهاور عندما يأتي ذكر الجمال. كما هو الحال دائما عند مناقشة شوبنهاور، نحتاج إلى أن نضع في اعتبارنا شيئا واحدا في جميع الأوقات: الحياة معاناة والعالم جحيم. لكن ما هي أهمية الجمال؟ لأن هذا هو المكان الذي يأتي فيه الفن في نظرية شوبنهاور. الفكرة في الواقع بسيطة للغاية: الفن يسمح لنا أن ننسى معاناة العالم في التأمل الجمالي، وهي طريقة أخرى للقول عند الاستمتاع بقطعة فنية جيدة أننا ننسى أنفسنا مؤقتا للحظة وجيزة. يأخذنا العمل الفني خارج هذا العالم، من هذا الجحيم، للحظة وجيزة نستمتع فيها بجمال بسيط دون أن نتذكر المعاناة التي ابتلينا بها. تكمن المتعة في الجمال إلى حد كبير في حقيقة أنه عند الدخول في حالة التأمل فإننا نتجاوز في تلك اللحظة كل شيء، أي تزاح كل الرغبات والاهتمامات، نصبح كما لو تحررنا من أنفسنا. هذا هو الحال لأننا كبشر مخلوقات من إرادة وعقل. ما يحدث عندما نفقد أنفسنا أمام قطعة فنية جيدة هو أننا ننسى مؤقتا أننا مخلوقات راغبة، وكما رأينا في السابق فإن الإرادة والرغبة هي سبب كل المعاناة. ننسى الإرادة لأن ما يحدث عندما نستمتع بالفن هو أن عقلنا يسيطر، عقلنا يأخذ الضوء، والاستمتاع بالفن لأن الفن هو مجال العقل. كون الفن هو التمثيل الأرضي للفكرة الأفلاطونية. يستعير شوبنهاور مصطلح الفكرة الأفلاطونية للتعبير عن النقطة التي حاول العمل الفني إعادة إنشاء شكل مثالي لشيء ما، وهي مستوحاة من نظرية المثل لأفلاطون. هذا على الرغم من أن أفلاطون نفسه كان يكره الفن، فعندما يرسم الفنان على سبيل المثال يدا فإنه يحاول رسم اليد المثالية. اليد المثالية بالطبع لا وجود لها في العالم المادي، إنها موجودة فقط بطريقة مجردة كفكرة. ومع ذلك فكلما اقترب الفنان من هذه المثالية أصبح عمله الفني أجمل. بعد كل الحديث عن نظام كانت الميتافيزيقي، وبعد كل الحديث عن الأشياء والموضوعات والأشياء في حد ذاتها والإرادة، قد تستغرب من شوبنهاور بإضافته الأفكار الأفلاطونية فجأة إلى هذا المزيج. لكن الأفكار الأفلاطونية لشوبنهاور تشكل جزءا مهما من الميتافيزيقا. الفكرة الأفلاطونية هي الإرادة التي لم تتشكل بعد لتصبح تمثيلا. الفكرة الأفلاطونية هي خطوة وسيطة بين الإرادة النقية وبين التمثيل، هي الشكل البدائي للعالم المادي. الفكرة الأفلاطونية هي بالضرورة موضوعية، شيء معروف تمثيلا، وفي هذا الصدد يختلف عن الشيء في حد ذاته أي الإرادة، ولكن في هذا الصدد فقط، فقد وضع جانبا الأشكال الثانوية للظاهرة، أو بالأحرى لم تفترضهم بعد، لكنها احتفظت بالشكل الأول والأكثر عالمية للتمثيل بشكل عام، وهو شكل الكائن بالنسبة للذات. لذلك في العمل الفني الجيد يتمتع عقلنا بالتفكير في الفكرة الأفلاطونية، عالم التجريدات أو المثل، بعبارة أخرى عالم بعيد كل البعد عن حياتنا اليومية، عالم العقل بدلا من عالم التمثيل. نحن نستمتع بالهروب ولو للحظة واحدة من عالم التمثيل الشرير هذا بكل معاناته وتعدداته، ونستمتع بالتأمل في الشكل الأفلاطوني للأشياء. يعطينا الراحة ويسمح لنا حرفيا أن نفقد أنفسنا. ما شرحه شوبنهاور للتو بلغة منطقية ومفهومة ليس أكثر ولا أقل من التجربة العادية تماما التي نمر بها جميعا عند الاستمتاع بقطعة فنية.
إنها محاولة شوبنهاور لشرح هذا الشعور الذي ينتابك عندما تكون في المتحف. أي لوحة تجذب انتباهك تحدق فيها وتشعر وكأنك تضيع فيها. هناك نوع آخر من التجربة الجمالية. هذا النوع لا يهتم بالفن الذي يصنعه الإنسان، بل بجمال الطبيعة وروعتها. يمكن أن يتجاوز التأمل الجمالي للطبيعة المتعة الفنية البسيطة. يقول شوبنهاور أنه في تجربة السمو، القوة الخارقة لجمال وثبات الطبيعة، يمكننا معرفة المزيد عن أنفسنا. هل سبق لك أن شعرت برهبة من منظر الجبل، من غروب الشمس، أو حتى من عاصفة رعدية؟ إذا كان الأمر كذلك، فربما تكون قد اختبرت السمو. في مشاهدة عظمة الطبيعة تشعر أنك صغير، غير مهم، ولكن الأهم من ذلك وفقا لشوبنهاور إنها تفكير بفنائك، على عكس الطبيعة التي هي باقية. ستظل الجبال شاهقة دائما. هذا شعور قوي للغاية ويمكنك أن تضيع فيه. الشخص الذي هو مفتون بالطبيعة ينسى نفسه، وينسى مؤقتا حتى أنه يسكن جسدا، وينسى مؤقتا فردانيته. إنها لحظة استنارة لا تختلف عن تلك الخاصة بالزاهدين. هذا الشخص يدرك فجأة وبعنف أنه العالم، وأن العالم هو. كل من أصبح مستغرقا جدا في إدراك الطبيعة يصبح بهذه الطريقة مدركا بشكل مباشر أنه على هذا النحو هو الحالة التي هي داعم العالم وكل الوجود الموضوعي، لأن هذا يظهر الآن على أنه يعتمد على وجوده. وهكذا فإنه يجذب الطبيعة إلى نفسه حتى يراها مجرد مصادفة على كيانه. وبهذا المعنى، أليست الجبال والأمواج والسماء جزء مني ومن روحي كما أنا منهم؟ التأمل السامي هو الطريقة الأخرى للوصول إلى حقيقة شوبنهاور الأساسية، وهي أنه لا يوجد فرق بينك وبين العالم، وأن كل شيء هو واحد. الموسيقى بالنسبة لشوبنهاور هي أسمى أشكال الفن. من أين تأتي هذه الأولوية؟ لأننا ندرك الموسيقى فقط عبر الزمن وليس من خلال المكان. لغرض التوضيح سنقارن الموسيقى بالرسم. ماذا يحاول الرسام أن يفعل؟ كما ناقشنا قبل قليل، فإن مهمة الرسام هي إعادة إنشاء الفكرة الأفلاطونية بأمانة قدر الإمكان، وهذا يعني أن الرسام يلقي نظرة على العالم. دعنا نقل أنه يرى غروبا جميلا، ثم يحاول ترجمة انطباعه عن غروب الشمس على لوحة قماش. بعبارة أخرى، ينظر العالم إلى الواقع ويحاول تعديله بأمانة. الموسيقى مختلفة، والموسيقى ليست معنية بالأفكار الأفلاطونية. لفهم ذلك حاول تخيل شكل الموسيقى. يقول شوبنهاور: الموسيقى تقف بمفردها وبمعزل عن باقي الفنون الأخرى. فيها لا نعترف بنسخ أو تكرار أي فكرة عن الوجود في العالم، ومع ذلك فهي فن نبيل للغاية في تأثيرها على الطبيعة الباطنية للإنسان، وهي قوية جدا ومفهومة تماما وعميقة في وعيها باعتبارها لغة عالمية، والتي تفوق في تميزها حتى تلك الخاصة بالإدراك. الوجود نفسه تسمح لنا الموسيقى بالمشاركة في العالم كما هو الحال في تجربة السمو. تتيح لنا الموسيقى أن نفقد أنفسنا تماما لفترة وجيزة. هذا لأن الموسيقى بشكل فريد من بين الفنون ليست نسخة من فكرة أفلاطونية، وليست نسخة من تمثيل، ولكنها نسخة من الإرادة نفسها. الموسيقى ليست بأي حال من الأحوال مثل الفنون الأخرى نسخة من الأفكار، بل هي نسخة من الإرادة الموضوعية نفسها. هذا هو السبب في أن تأثير الموسيقى هو أكثر قوة واختراقا من الفنون الأخرى، لأن الفنون الأخرى تتحدث فقط عن الظل، ولكن الموسيقى تتحدث عن الشيء نفسه. وقبل وقت طويل جدا من عصر هوليوود يقدم لنا شوبنهاور شرحا للقوة المذهلة للموسيقى التصويرية. هذه العلاقة العميقة التي تربط الموسيقى بالطبيعة الحقيقية للأشياء تشرح أيضا حقيقة أن الموسيقى المناسبة التي يتم سماعها لأي مشهد أو ظرف يبدو أنها تكشف لنا أكثر معانيها السرية وتظهر أكثر دقة وتميزا. قد نسمي الموسيقى المتجسدة في العالم
على أنها متجسدة للإرادة، وهذا هو السبب في أن الموسيقى تجعل كل صورة وفي الواقع كل مشهد من الحياة الواقعية للعالم يظهر في وقت واحد مع أهمية أعلى. باختصار، نحن ندرك الموسيقى فقط عبر الزمن وليس من خلال المكان، لذلك فهي لا تمثل العالم المادي. هذا هو تفسير شوبنهاور الميتافيزيقي لماذا نميل إلى الموسيقى. بطريقة ما، الموسيقى ليست جزءا من هذا العالم لأنها تنسينا جحيم العالم. يمنحنا الفن وجمال الطبيعة ملاذا مؤقتا من معاناة العالم الذي نتمتع به على وجه التحديد. لهذا السبب كلما كان العمل الفني أفضل ضعنا فيه ونسينا محيطنا، كما هو الحال مع الطبيعة. منظر الجبل يجعلنا نشعر بالصغر ويجعلنا ننسى فردانيتنا، ويمكننا أن نشعر بأننا جزء من شيء أكبر منا، جزء من الطبيعة، جزء من العالم، جزء من الكون. الموسيقى الجميلة بالمثل تسمح لنا بالتحليق فوق وجودنا الأرضي والاستمتاع لفترة وجيزة بحالة أعلى من كونك أنت.